اسوأ صانع محتوى. بس راح نرجع للحلقة الاولى. تذكرون الحلقة الاولى ايش حكينا؟ تابعوا الفيديو. اليوم عندنا اثنين اخوان صانعين محتوى عراقي. بهذا الفيديو حكينا عن الاخوين اللي مسمين نفسهم شاجور، ونقدناهم على فيديوهاتهم اللي بالسبح بالطين. فقعدت يعني بعد مده من نشرنا الفيديو قعدت لقيت ناشرين هذا الفيديو. تابع. دام غيرنا محتوانا ونساعد الفقراء، هاي الحجية فضليها، وان شاء الله احنا محتوانا نساعد بيه الفقراء. اتمنى اضافه للحساب. تحياتي لكم و like للفيديو. بعد ما شفت الفيديو فرحت كلش، قلت ذولا انتهت راح، يعني قلنا هاي انتهى سبح بالطين، يعني بعد ماكو فيديوهات مال الطين. حلو هنا، حلو. بس اليوم او مساء فتحت التيك توك واتفاجأ بهذا الفيديو. مطرت الدنيا واحنا نحب الطين.